شهدت إحدى المناطق بالمغرب حادثة أثارت جدلا واسعا بعدما تم توثيق لحظة انقلاب جرافة كانت تشارك في عملية هدم صومعة مسجد. الفيديو الذي انتشر بسرعة على مواقع التواصل الاجتماعي يظهر الجرافة وهي تقوم بعملية الهدم قبل أن تفقد توازنها وتنقلب في مشهد صادم، ما فتح الباب أمام العديد من التساؤلات والتفسيرات. وبين التفاعل الواسع استحضر بعض المتابعين قول الله تعالى في كتابه الكريم: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، وهي آية تعكس مكانة المساجد وقدسيتها في الإسلام، مما جعل البعض يربط بين ما حدث وبين رمزية هذه الأماكن الدينية، في حين يرى آخرون أن الواقعة تبقى حادثا تقنيا لا علاقة له بأي دلالات أخرى. في المقابل طرح عدد من النشطاء تساؤلات حول أسباب هدم المسجد، وما إذا كان ذلك في إطار إعادة البناء أو بسبب مخاطر تتعلق بسلامة البناية، وهي أمور تبقى واردة في مثل هذه الحالات. وإلى حدود الساعة لم تصدر توضيحات رسمية دقيقة بشأن ملابسات الحادث، مما يترك المجال مفتوحا أمام التأويلات المختلفة. وبين من يراه مجرد حادث عرضي ومن يمنحه أبعادا رمزية، تبقى الحقيقة الكاملة رهينة بما ستكشف عنه الجهة المختصة في الأيام القادمة. ويبقى السؤال المطروح: هل يتعلق الأمر بحادث عرضي فقط، أم أن هناك تفاصيل أخرى ستكشفها التحقيقات لاحقا؟